السلام عليكم، معكم عصام. الا كنتي تتقلب على مشروع كيولد دخل شهري حقيقي، ركز معايا مزيان. نواحي الكاموني تقريبا 5 ديال الكيلومتر و35 كيلومتر على الرباط، على العاصمة. عندنا 4 ديال الكوارة ديال الدجاج جاهزين للاستغلال من نهارك. المساحة هي 4 ديال الكتار و1000 مترو. 2 كتار فيها الزيتون، 2 كتار مغروسة ب800 شجرة الزيتون منتجة تعطي الزيتون. الأرض خصبة، والمشروع اللي بغى يدخل مباشرة الإنتاج بلا ما يبدا من الصفر، عادي يبني ويبدا من الصفر. الثمن هو 750 مليون. السؤال ماشي واش مشروع زوين ومربح، السؤال هو شكون اللي غادي يسبق يستافد منه.